بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب. اللهم يا كبير يا سميع يا بصير. يا من لا شريك له ولا وزير له ويا خالق الشمس والقمر المنير ويا عصمة البائس الخائف المستجير ويا رازق الطفل الصغير ويا جابر العظم الكسير. أدعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المضطر الضرير. أسألك بمعاقد العز من عرشك وبمفاتيح الرحمة من كتابك وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس أن تجعل القرآن ربيع قلبي وجلاء حزني. ربنا آتنا في الدنيا بركة في المال وبركة في العمر وبركة في الدين. يا مونس كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا نور السماوات والأرض ويا زين السماوات والأرض يا عماد السماوات والأرض. يا بديع السماوات والأرض ويا قيام السماوات والأرض ويا ذا الجلال والإكرام. يا صريح المستصرخين ومنتهى العائدين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين ومجيب دعاء المضطرين ويا كاشف المكروب. يا إله العالمين ويا أرحم الراحمين. منزول بك كل حاجة اللهم إنك خلاق عظيم إنك سميع عليم إنك غفور رحيم إنك رب العرش العظيم. اللهم إنك البر الجواد الكريم. اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واسترني واجبرني وارفعني واهدني ولا تضلني وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببني وفي نفسي لك فذللني وفي أعين الناس فعظمني ومن سيء الأخلاق فجنبني. اللهم إنك سألتنا من أنفسنا ما لا نملكه إلا بك فأعطنا منها ما يرضيك عنا. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وأسألك قلبا خاشعا وأسألك يقينا صادقا وأسألك دينا قيما.
وأسألك العافية من كل بلية وأسألك دوام العافية وأسألك الشكر على العافية وأسألك الغنى عن الناس. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به، وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك، وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك. اللهم لا تخزني فإنك بي عالم، ولا تعذبني فإنك علي قادر. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين ونزل المقربين ومرافقة النبيين ويقين الصديقين وذلة المتقين وإخبات الموقنين حتى توفاني على ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بنعمتك السابقة علي وبلائك الحسن الذي ابتليتني به وفضلك الذي فضلت علي أن تدخلني الجنة بمنك وفضلك ورحمتك. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وهدى قيما وعلما نافعا. اللهم لا تجعل لفاجر عندي نعمة أكافيه بها في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني. اللهم إني أستجيرك من جميع كل شيء خلقت وأحترس بك منهن، واجعل لي عندك وليجة واجعل لي عندك زلفى وحسن مآب، واجعلني ممن يخاف مقامك ووعيدك ويرجو لقاءك، واجعلني ممن يتوب إليك توبة نصوحا. وأسألك عملا متقبلا وعلما نجيحا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبورا. اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به، وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أعوذ بك من شر من يمشي على بطني ومن شر من يمشي على رجلين ومن شر من يمشي على أربع. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيبني قبل المشيب، وأعوذ بك من ولد يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا.
اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين، وأعوذ بك من الشيطان الرجيم، وأعوذ بك من شر يوم الدين. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجاءة، ومن لدغ الحية، ومن السبع، ومن الغرق، ومن الحرق، ومن أن أخر على شيء، ومن القتل عند فرار الزحف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.